Bon, السلام عليكم. Voilà, اليوم j'ai signé le contrat تاعي مع l'USMA. C'est officiel, je fais partie de la famille. Bon, c'est un grand plaisir pour moi de rejoindre l'équipe. L'équipe est très professionnelle. Déjà, اليوم شفنا في les papiers et tout. C'est un grand plaisir d'avoir des clubs comme ça en Algérie. ان شاء الله نمد الاضافة المطلوبة مني للفريق. الادارة مشكورين، le président جلول et tout le staff. ان شاء الله نكون في حسن ظن. السلام عليكم. الحمد لله تم اليوم امضاء تاعي 3 سنوات في اتحاد العاصمة لفريق كبير هذا واللي كنت نحلم به باه نتقمص الالوان هذو. نشكر الادارة هذه اللي دارت فيا الثقة والرئيس جلول، ونشكروا الادارة ثاني تاع سيربور ان شاء الله. وان شاء الله نفرحوا الانصار parce que الانصار يستناو فينا في العوام هذو اللي جايين. ان شاء الله نمدو لازم نجيبوا علينا les titres ان شاء الله باه نفرحوا حنا ونفرحوا الانصار تاع l'USMA ان شاء الله. كاينه حاجة ثانية اللي شجعتني باه نكون في الفريق هذا هي الاحتراف تاع الادارة والاحتراف تاع اللاعبين. كاينين لاعبه في اتحاد العاصمة اللي نتواصل معاهم نحكي معاهم، شجعوني باه نكون لهنا. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راني لاعب جديد فريق اتحاد العاصمة، فريق اللي نعرفو مليح. سما هنا اللي تغدلو درت لي la formation هنا، الحمد لله وليت البيت تاعي، وان شاء الله انا كي هضرت مع المسؤولين صبت راحتي وقنعوني والحمد لله. ان شاء الله نكون فاعل الخير عليهم ان شاء الله، وان شاء الله نشرف العقد تاعي ان شاء الله ونفرح الانصار ان شاء الله.